سلام النور والتنوير والإبداع مشاهدينا، والإشعاع العلمي أيضا في هذا البرنامج الذي يهتم بزواج الأفكار والمعرفة الجديدة. الدماغ الجديدة للعالم ولمصر بتتغير بأفكار جديدة. الموتيفيشنال سبيتش أو الخطابات التحفيزية ما وراءها من علوم هو عنوان الفقرة الأولى من هذه الحلقة. محمد مصباح متخصص تكنولوجيا الإدارة للحديث حول كواليس في هذا الموضوع وتفصيصات أيضا هامة في هذا الصدد. مرحبا بكم محمد. اهلا بيك يا احمد، ازيك؟ نور الدنيا كلها. الله يخليك، بشكرك جدا. الموضوع بيبقى مهم لان احنا في عالم الافكار الجديده وعالم مختبر العلوم والتكنولوجيا، الحاجات دي بتشجعنا. تمام. النهارده هنتكلم عن اي شخصيه تحديدا؟ عن براين تريسي. براين تريسي هو واحد يعتبر دلوقتي من التوب 3 وبيعتبروه خليفه زاك زيجلر. زاك زيجلر كان ملك الموتيفيشن سبيك في وقت معين، بس هو طبعا يعني توفى. فبيعتبروا ان براين تريسي هو السكسسور بتاعه. طيب قبل ما اعرف منك الحدوته خلينا ناخد ويلكم فيديو لهذه الشخصيه، نتعرف عليها، نشوف بتتكلم ازاي، نشوف لغه الجسد والافكار، حاجات كتيره تدفعنا للتحفيز، ونرجع لمحمد مصباح. On September 2nd and September 3rd of this year, 2013. I'm especially looking forward to working with you and Wael Bakati, one of the great teachers and trainers in the world today. I was originally born in Canada, and Dr. Ibrahim El-Fiki was a man that I greatly admired for his wisdom and knowledge about personal success. I understand that Dr. El-Fiki was a great mentor for a lot of trainers in Egypt and in all other Arab countries, and we need to continue his message after he died. It's a pleasure to work with the student of Dr. Ibrahim El-Fiki, Mr. Farid Tawfiq, who was Dr. Ibrahim's training center manager. He continues the message of Dr. Ibrahim through organizing events for international experts like myself and other public speakers to visit Egypt. Dr. Ibrahim also introduced Dr. Wael Bakati to the training market, and he is now one of the top trainers in Egypt and throughout the Arab countries. So all of us, Farid, Wael, Wonder Company, El-Fiki International Foundation, and Future Training Company will achieve great success together through this event. This will be the first step of a long-term relationship. ايه الموضوع والحكايه؟ هذا رجل يتحدث عن دعايه لمصر ويتحدث عن ابراهيم الفقي. المدخل واضح ان في افكار جديده. ايه الحدوته؟ الرساله جميله جدا جدا، لانه في الاول فيها رساله تواضع جدا، ان هو بيقول ان انا همشي على خطوات دكتور ابراهيم الفقي. طبعا هو راجل يعني واحد من التوب 3 جلوبالي على مستوى العالم، فده تواضع جم. فيها ذكاء كبير جدا، لان هو بدا قال ان انا اتفرجت على فيديوهات دكتور الفقي وبقول ان هو انسان رائع جدا جدا، وان هو عمل مجموعه من الموتيفيشن سبيك في العالم العربي وفي مصر، ودي حاجه عظيمه جدا جدا. فانا جاي مصر عشان احاول ان انا اكمل المسيره بتاعت الدكتور ابراهيم الفقي الله يرحمه. هو يعني كان في الوقت ده توفى، وده كان قبل اخر زياره ليه في سبتمبر في مصر. هو براين تريسي زار مصر اكتر من حوالي 3-4 مرات، والظريف فيه جدا جدا ان هو اول مره جه مصر تعرض لموقف شويه مع الناس اللي كانوا جايبينه ما كانش ظريف، رغم كده قرر ان هو يجي تاني وتالت وبتعمل له سبيكس هنا في مصر. فدي كانت حاجه ظريفه جدا جدا من ان هو يبدا السبيكس بتاعته او يبدا التحضير بتاعه بالكلام على ابراهيم الفقي كواحد من المحاضرين. المره اللي فاتت كنت تسالني عن الناس المصريين اللي شغالين في المجال، وقلت لك طبعا ان من اقواهم هو دكتور ابراهيم الفقي. فده ربط ظريف جدا بين الاثنين، واحد كندي امريكي وبيتكلم على واحد مصري عربي طبعا حقق نجاحات في ده. براين تريسي ببساطه شديده احنا بنسميه ملك التكنيك. يعني هو اقوى، يمكن ما يكونش ملك التحفيز، بس هو ملك التكنيك. يعني هو ببساطه شديده جدا هو اقوى واحد في ان هو يوصل الرساله التحفيزيه للاشخاص عن طريق بروسيس. ده الراجل بتاع الخطوات، ده الراجل بتاع البروسيس، ده الراجل بتاع الستبس اللي انت عشان تنجح محتاجه. الشخص اللي احنا بنتكلم عليه اتولد في كندا سنه 1944، وفي بدايه حياته برضه هنلاقي مغامرات وكواليس ظريفه جدا. هو اتولد في كندا وكان من اسره فقيره جدا، وقرر ان هو يروح امريكا. هو كندا فيها فقراء؟ يعتبر في الوقت ده كان فقراء، ما كانش كندا دلوقتي يعني، بس تعتبر بالنسبه لهم كانت فقيره يعني، او في تعريفهم كان ده الفقير. فخد عربيته وطلع لامريكا. فدي كانت اول مغامرات، ان هو قرر ان هو يروح يشوف. فقال لك
يعني ارض الاحلام، فانا اروح ارض الاحلام احقق ان انا ابدا احلامي. طلع على امريكا وبعربيته، وبعد ما طلع على امريكا قعد فيها شويه، وبعد كده راح طلع على انجلترا. طلع على انجلترا اشتغل على ظهر مركب قعد فيها 8 سنين، لف فيها جزء كبير جدا من الكره الارضيه على ظهر المركب ده، وكان بيشتغل عامل، يعني كان بيشتغل عامل على ظهر مركب. دي بدايته. ولقى ان هو برضو ده مش بيحقق له احلامه، فبعد ما عمل كده عمل مغامره جديده خالص، راح هو وصاحبه طالع من انجلترا على فرنسا، وطلع من فرنسا على المانيا، واشتغل في المانيا سنتين. وعمل حاجه ظريفه جدا، ان هو وصل افريقيا واخترق هو وصاحبه ده، اشتروا عربيه معينه ليها براند يعني مش قادر اقول اسمه، اخترق افريقيا بالكامل لغايه ما وصل لجنوب افريقيا، وتعرض في رحله الصحراء دي للموت اكتر من 3-4 مرات، يعني خد افريقيا من اولها لاخرها بالعربيه. تمام. وجاب عربيه يعني مجهزه للقصه دي، وهو بيقول لك انا بدور على النجاح في حياتي، بدور الناس دي نجحت ازاي في حياتها. راح ساوث افريكا، جنوب افريقيا، قعد فيها سنتين، اشتغل سنتين في ساوث افريكا. براين تريسي في 8 سنين راح 80 دوله، واشتغل في 80 دوله كمحاضر او كان كمحفز بشري او وات ايفر، في 80 دوله في 8 سنين. طب عاوز اتكلمنا عن رحلته الداخليه بقى، راح هنيجي بقى مش الرحله الخارجيه الاول. هو ده اتعرف على نفسه ازاي عشان يمسك تكنيك ان هو يحفز الاخرين؟ هو برضه كانت ليه دخله، ان هو كان مؤمن دايما ان انا في حياتي لازم احقق السعاده الانسانيه. تمام. وبراين تريسي بالمحفزين اللي اتكلم على البيزنس الشغل، واتكلم على الحب، وهيجي فيديو لده، هو بيتكلم ازاي تبدا علاقه ايجابيه مع الطرف الاخر، سواء كانت ميل مع فيميل او رجل مع فيميل او انثى والعكس. تمام. فده برضه ذكر. فهو طيب خلينا ناخد الفيديو الثاني معانا واحنا بنتعرف على هذا الرجل. يا جماعه الفيديو فين؟ طب خلينا نكمل كلامنا قبل ما يجهزوا. فبدا هنا جهزوا لنا بسرعه يا استاذ طحاوي. بدا السؤال الخاص بيه ان هو انا ليه ما نجحش زي ما في ناس نجحت؟ يعني هو بيسال نفسه دايما انا ليه ما اقدرش احقق نجاح في حياتي ولا ان في ناس نجحت في حياتها؟ والسؤال ده قاعد يدور في دماغه كتير جدا جدا. المدرسه بتاعت براين تريسي مدرسه جميله جدا، قايمه على فكره الديسيبلين، الالتزام الشخصي. هو بيرى ان الالتزام الشخصي والاكسلنسي، ان انت تعمل الشغل بتاعك بدرجه كواليتي عاليه قوي، ادق التفاصيل. ودي مدرسه غريبه بتتعارض مع مدارس اخرى. بيقول لك ان اللي بينجحوا في حياتهم لازم بيشتغلوا اكتر من الاخرين. يعني هو مدرسه ورك هارد اند سمارت. في ناس دلوقتي في مدرسه بتقول لك اشتغل بشكل ذكي فقط، هو بيقول لك لا، اشتغل كتير واشتغل بشكل ذكي، الاثنين مع بعض. وليه جزء في المدرسه بتاعته بيقول لك ركز على الاوبجيكتيف، ما تركزش على البروسيس. يعني النهارده ما تقولش انا عملت 1 2 3 4، ده وصلك ليه؟ وهو اللي عمل طبعا عمل 40 كتاب في حياته، وده رقم كبير جدا لموتيفيشنال سبيكر. والكتب بتاعته دايما بتكون بيست سيلر، احسن كتب مبيعا، وبتاثر في مجموعه القراء بتاعه. ليه مدرسه برضه يا احمد رائعه جدا جدا، واعتقد ان احنا دي حاجات اللي ممكن نطبقها في حياتنا. هو بيقول لك انت بتقضي من جزء التكنيكس البسيط اللي هو استخدمه، بيسميها المكتبه الصوتيه. يعني المكتبه بيقول لك النهارده الدنيا اختلفت عن زمان والعصر تطور، ما عدتش عندك القدره ان انت وانت بتعمل حاجات كتيره قوي ان انت تقرا. طب القرايه دي بتتحول بشكل اخر. بيقول ان انا عمري ما ركبت عربيتي الا وسمعت خطاب تحفيزي لواحد من زملائي. هو بيقول كده. وعمري ما كان عندي وقت فاضي الا واستغليته في ده. وهو دلوقتي مثلا في ناس بيعتبروه ان هو ايكوال لزاك زيجلر. هو بيقول ان انا اتعلمت من الراجل ده كتير جدا جدا جدا. وبيحكي ازاي ان هو كان بيحضر لزاك زيجلر ويحاول ان هو يشوف السيشنز بتاعته، ويحاول ان هو يحصل على دعاوي مجانيه للحضور. فهو مدرسه الاجتهاد، مدرسه الاصرار. عنده كتاب بيتكلم على السيلف ديسيبلين والكوميتمنت، يعني ببساطه شديده جدا ازاي يكون الالتزام الشخصي في تحقيق الاهداف. والالتزام الشخصي ده عامل له التعريف بتاعه. هو واحد من اصحاب مدرسه ان هي اتس لايف مانجمنت، اتس نوت تايم مانجمنت، وبيدي التكنيك لده. وفي الفيديوهات اللي هتعرض انا طبعا جايب اللي هو الوقت، يعني فيديوهات موجزه جدا. هي الفكره ببساطه شديده جدا، احنا يعني في سلسله حلقات كده اتكلمنا عن الموتيفيشن سبيكر ببساطه شديده، ودول الناس يبانوا للمشاهد بشكل هو احنا ليه بنعمل ده. ببساطه شديده جدا الفكره الايجابيه في الحياه هي اللي بتخلق شعب ايجابي، وبتخلق شباب ايجابي، وبتخلق ناس بداوا من وقت فيه انت ممكن تشوف ان هم مش ناجحين لوقت فيه ايجابيه. طب النهارده يعني انا حتى بعد الحلقه بتاعت ليس براون، وبعد الحلقه اللي فاتت بتاعت ببساطه شديده بيرسويتيف هابينس،
ناس كتيره كانت بتسال طب هو ده يعني النهارده ممكن يقود لي؟ يقود ببساطه شديده جدا ان انت احيانا ما بتبقاش عارف الطريق. ده ببساطه شديده بيساعدك للطريق. ما فيش حد لا براين تريسي ولا اي انسان على وجه الارض هيقدر يغير انسان. ناخد الفيديو معانا بالصوت عشان نقترب من الرجل اكثر. هو كان في واحد مترجم كمان او 2 مترجمين. And here are 5 great steps to building greater self-confidence. How would you like to become popular and more welcome with people in your social or business circles? Well, you can be by learning how to be more charming in every interaction with others. Do you know how to become more popular in your personal and professional life? Well, the deepest human desire is the desire to feel important. When you go through life building self-confidence and making other people feel important and valuable, they will like you and welcome you, and they'll open every door for you. And this is how to become popular both professionally and personally. If you're in business, becoming a charming person, making others feel important, will help you in every business situation, from negotiating terms to borrowing money to influencing key customers. If you're in sales, the way customers feel about you and feel when they're بيقول ايه بقى في خطابه التحفيزي محمد مصباح هذا الرجل؟ ببساطه شديده جدا واحده من المهارات الاساسيه هو كان هيبدا في الستبس اللي بيتكلم فيها. بيقول النهارده ازاي انت تبني علاقه انسانيه. احنا بنتكلم كتير جدا عن نتوركينج وبناء العلاقات الانسانيه الايجابيه. هو كان بادئ ببساطه شديده جدا في 5 خطوات محدده على الانسان اتباعها للوصول للهدف بتاعه، ايا كان شكله، ايا كانت جنسيته، ايا كانت ديانته، ايا كانت الخلفيه بتاعته، سواء كان هو من البحيره او من الصعيد او من القاهره وات ايفر. بيقول لك ان في ستيبس اي انسان محتاج ان هو ياخدها عشان يقدر ان هو يعمل علاقه ايجابيه. هيبدا كان في الفيديو هيبدا في الجزء الاول يتكلم على طبيعه العمل. فاول واحده فيهم كان بيتكلم عن انك انت لازم تبدا بالسمايلي فيس. ايا كان، على فكره هو راجل كندي وعاش في امريكا ولف 80 دوله. احنا في مصر هنا بنقول ان الطريقه الظريفه دي بتمشي الامور. هو بيقول لا، انا في خبرتي في العالم كله في كل الدول العالم اللي انا زرتها، براين تريسي حاضر لحوالي في حياته كتوتال حوالي 4.5 مليون واحد في مدار عمره كله، وده رقم كبير جدا جدا يعني. فالنهارده بيقول ان انت تبدا بالابتسامه، ده بيبدا يديك تكنيك، وبعد الابتسامه بيبدا تقول ان انت لازم تختار الوقت المناسب اللي انت بتتكلم فيه، وبعد الوقت المناسب ببساطه جديده يبدا يقول لك لازم تخلق ارضيه مشتركه. بيخلق كمان ان انت ممكن تخلق يعني الكلمه الشهيره يعني if you don't have a door to knock you need to build the door. انت اللي بتخلق دور. وبيحكي ان هو في مره كان قاعد بيتغدى في مكان في امريكا، كان في محاضره كبيره والمطعم كان مزحوم جدا، وهو قاعد على ترابيزه بتاخد ل3 اشخاص، فحد جه فقال له اتفضل اقعد معايا. ده في المجتمع الامريكي يعني حاجه متعارف عليها كتير جدا، انت ممكن تشير التيبل يعني. فبيقول لك ان الراجل كان متردد، كانت معاه واحده تقريبا من التلاميذ بتاعه، المهم قعد، فاكتشف ان الراجل اللي كان قاعد معاه ده هو واحد من اللي هو كان طول عمره بيحلم ان هو يقابله، وكان عامل الستيبس فور هابينس وسكسس، خطوات السعاده الانسانيه. فقال له انا قريت كتبك كلها، انا عايز اسالك على حاجه معينه. هو بيقول ان احيانا ان انت بطريقه النتوركينج دي بتبدا قال لك وبعد كده بقى اعزل اصحابي. فكره التواصل الانساني بالشكل ده، بس هي الفكره هل احنا فولد البروسيس ولا لا؟ براين تريسي هو هو تاني، هو ملك التكنيك، هو ملك الخطوات اللي يتبعها الانسان للوصول لاهدافه. هو بيقول هو كان فاكر في دراسته برضه زي يعني في حاجات كتيره، وكان مقتنع وكان مجادل جدا جدا، وبدا يقول ان هل انا اللي كنت بعمله ده صح؟ هو النهارده واخد هو بيقول 3 ماجستير، يجيد 4 لغات، وبيتكلم على حاجه ظريفه قوي برضو من ضمن التكنيك. بيقول يا جماعه فكره تعلم اللغه، احنا عندنا دايما اللغه الانجليزيه بتكون عائق بالنسبه للشباب للوصول لاعمال واهدافهم. بيقول حاجه بسيطه قوي، هو انت لو اتعلمت كل يوم 5 كلمات فقط من لغه، هو بيجيد النهارده بيقول انا بجيد بدرجه اجاده كامله 4 لغات، وعندي درجه التحدث 4 لغات كمان. يعني النهارده انا لغايه اقدر اتواصل في بيقول ازاي؟ بيقول انا قعدت اكرس حياتي ان انا جزء من حياتي وحياتي كلها طبعا ان انا النهارده بتعلم من اللغه اللي انا عايز اتعلمها 5 كلمات في اليوم فقط، واعرف معناهم واعرف بيتكتبوا ازاي. هو بيقول ان الانسيست لازم، بيقول لك هو صاحب تكنيك تغيير الهابتس. تغيير الهابتس ببساطه شديده جدا، عاداتك السيئه
تحويلها لعادات ايجابيه، عاداتك السيئه تحويلها لعادات ايجابيه. هو وبيدي امثله كتير جدا جدا منها في ده ببساطه شديده جدا. بيقول لك انت لما تبدا ان انت النهارده كل حاجه في حياتك بيتكلم ببساطه شديده جدا. عمل برضو كذا سيشن عن موضوع الدايت وان ازاي الناس تقلل الوزن. قال لك ان فكره احساسك بالطعم، الناس اللي بتحط مثلا كميه سكر كتيره في الدرينكس بتاعتها، بيقول لك ده برضو واحد من الفيديوز اللي بيتكلم ببساطه شديده تغيير الهابت. بيقول لك ان دي عاده، تأقلمك مع ان طعم المشروب اللي انت بتشربه فيه سكر عادي ممكن يتحول ان انت تشربه من غير سكر خالص، بس ده بيتكلم هيحقق لك سعاده انسانيه بشكل اخر، انت تبقى جاهز صحيا لده. الموضوع مثير، خلينا نذهب لفيديو اخر لهذه الشخصيه التحفيزيه مترجم بقى ونعود ثانيه للاستوديو. دي بيتكلم على بناء علاقه ايجابيه مع الطرف الاخر في حياتك. Happy, healthy relationship with another person. I met my wife Barbara probably 36 years ago, and we've been married happily for 34 years. Many people talk about going through the good times and the bad times, but Barbara and I have never had a bad time. We've never had a difficult part of our relationship. It's always been smooth. We have 4 beautiful children. We have a lovely home. We have a lovely relationship. And so people ask me, why is this possible? Well, Goethe, the German philosopher, had a line. He said, be sure to make the main thing the main thing. And the main thing in your life is the quality of your relationship with the most important person in your life. So think about that and put that at the top of your list. Here's the things that I have found is, first of all, listening builds trust. Taking the time to turn off the television, to shut down all distractions, to put the newspaper aside and just listen to the other person when they talk is a powerful way to build trust and depth in a relationship. Another factor is time. The fact is that the only way that you can improve the quality of a relationship is by spending more time face to face, head to head, knee to knee with that other person. So the most successful people that I've met over the years are people who deliberately cut apart time, 30, 60, 90 minutes longer, where they can just be with the other person. When you drive in your car, leave things off, because when you are driving in a car and there's nothing playing, the car fills with conversation, and you start to share ideas, and you build this intimacy and this depth in your relationship. Tell your spouse that you love him or her every day. Tell the person in your relationship, married or not, how valuable they are to you. Compliment them on a regular basis. Compliment them on their appearance and compliment them on their achievements. Dale Carnegie once said that the key to success in life is to make other people feel important. And this is not something that you just leave to chance. So you're always looking for little ways to make the other person feel important. Sometimes just a positive statement or a compliment. Sometimes helping them out to do something. Sometimes just listening patiently without interruption when they're talking tells the person how important they are. It's an interesting discovery is that we always pay attention to what we most value in life. And so when the other person in your life wants to talk or needs to talk or is doing something and we pay total attention to them, we pay them value. We raise their self-esteem. We make them feel important in our lives. And what happens is if your relationship is solid, everything else in life can be turbulent, which it will be, but if your relationship is solid, it's like an anchor that holds you throughout life. And in retrospect, when you look back, you'll find that everything else comes and goes, but the relationship is more important. So the main thing is to make the main thing the main thing, and your relationship with the most important person in your life is the main thing. Hello, I'm Brian Tracy, and I'm always being asked, what are the habits of successful people? What is it that successful people do habitually? ايه الكلام الرائع ده؟ ايه التحفيز الجميل ده؟ حلل لنا محمد بقى الكلام الرائع ده. براين تريسي واحده من الناس اللي بنوا علاقات انسانيه ايجابيه جدا جدا. بيتكلم على زوجته اللي متجوزها من 36 سنه. قال حاجه مهمه جدا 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 وهي بسيطه بس احنا ما بناخدش بالنا منها. قال لك فكره الاصغاء، يعني انت تستمع للاخر. المشكله الكبيره جدا لما تسمع اي خلاف بين اتنين يقول لك مش مهتم بيا.
هي الفكره في الاهتمام مش فكره الهدايا او الخروج، لا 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 خالص. فكره ان الشخص اللي لما بيكلمك زي ما هو بيقول بتبص في عينيه وبتسيب التليفون بتاعك وبتقفل التلفزيون وبتقفل الراديو وبتسمعه هو بيقول ايه وتبص له. ده اوريدي ما ينفعش اكلمك وانا ماسك الموبايل. لا، خصوصا مع الطرف الاخر. ده يعني ده في الشغل ممكن تكون بتكلم واحده بتبعت ايميل، دي ممكن تكون لان ذس بزنس. هو بيتكلم على علاقه مع الطرف الاخر في حياتك. الطرف الاخر في حياتك زوجتك مثلا او صاحبتك او خطيبتك، ببساطه شديده جدا لازم تديه هذا الاهتمام. ان انت تبص لها وانت بتتكلم معاها، تقضي وقت اكبر. فكره الاصغاء لنفسها بتريح الطرف الاخر حتى لو ما لقيتش حلول باي ذا واي. فده عنصر مهم جدا. وكتير احنا يعني عندنا في الميدل ايست في الشرق الاوسط تحديدا خطا شائع. انت بتقاطع حد بتقول له اسف ان انا قطعتك. طب ما انت قطعتني اوريدي يعني. انا ما اقصدش ان انا اقطعك بس هقطعك. طب ما انت قطعتني اوريدي. اديله فرصه ان هو يطلع كل النيجاتيف انرجي اللي عنده، ان انت تسمعه بهدوء شديد جدا. بيتكلم على ديل كارينجي هنا ببساطه شديده جدا، وده واحد برضه من اكبر المحفزين طبعا. وعنده طبعا الاكاديمي بتاعته من انجح الاكاديميز على مستوى العالم في الوقت الحالي. بيقول ايه؟ بيقول ان فكره اعطاء الاخر الثقه وفكره اعطاء الاخر جزء كبير جدا من السيلف ستيم او الاحساس بالذات ببساطه شديده بتحقق اوريدي بناء علاقه ايجابيه. هو بيقول انا متجوز زوجتي بقالي 36 سنه وعندنا 4 اولاد وساكنين في بيت جميل جدا، وما تذكرش ان مراحل ان احنا مرينا بمراحل عصيبه في حياتنا كتير جدا جدا جدا. بناء. وهو بيقول حاجه رائعه، بيقول ان الزوجه بتاعتك هي زي الوتد اللي انت بتترمى عليه. لو ده مضطرب حياتك هتكون مضطربه، فانت لازم ان يكون ده موجود. بيتكلم على علاقه فيس تو فيس. التكنولوجيا يا احمد على قد ما كان ليها ايجابيات فكره بس ليها سلبيات. انا واحد من الناس المقتنعين جدا ان العلاقه الانسانيه لازم تبنى برضو على اتس هيومن ريليشن. ممكن في الشغل كنا نتواصل بالايميل مع ناس بنشوفهم بعد 3-4 سنين في ميتنج، لكن في العلاقه الانسانيه لا، واتساب وفيسبوك وكل دوت مش هيديك الغرض. لازم يكون في علاقه، لازم تبص في عينين اللي قدامك وانت بتتكلم معاه. ده هيبني اوريدي مساحه كبيره جدا من ازاله اي خلاف او اي نوع من المشاكل، وبيبني علاقه ايجابيه. براين تريسي زي ما قلنا هو واحد من الناس اللي بيديك حلول انت المفروض تطبقها في كل حاجه مش بس في ده. يمكن ما يكونش بالنسبه لنا الناس اللي شغالين في الموتيفيشن ممكن ما يكونش هو اكتر واحد انسبايرنج، يعني ما عندوش الفويس والبادي لانجوج يعني، بس عنده التكنيك. هي دي انت بتاخد من كل واحد منهم. ليس براون هو ملك الموتيفيشن، ان هو الصوت الجهوري والكونتاكت، وتحس ان انت تخرج من عنده هتكسر الدنيا من السيشن بتاعه ايجابيا. براين تريسي لا، انت ما بتاخدش منه ده هادي. حتى باي ذا واي السيشنز يعني ال3 ساعات اللي بيعملها او الساعتين هو نفس الشهر هادي، التون بتاعه واضح، مركز معاك، بيديك ستيبس. ودايما براين تريسي لما تسمع له حاول يكون معاك ورقه وقلم، حتى لو انت سايق في العربيه جاست تيك ا نوت. مؤمن بفكره جدا الفويس لايبراري او الفكره الصوتيات، ان انت عن طريق وقتك طول ما انت بيقول لك لو انت رايح الجيم حط سماعات في ودنك وابدا ان انت اسمع لده. اعمل حاجتين مفيدين في نفس الوقت، لانك وانت بتعمل سبورتس انت بتعمل سبورتس بتاعتك، بس انت محتاج ان انت تسمع حاجه ايجابيه. هرجع اقول تاني الموتيفيشن هو طريقه للتحفيز وتغيير الانسان لجانب ايجابي. هو مش براين تريسي وغيره مش هيغير الشخص، طيب. بس هو بيديك الخطوات لتغيير الشخص. نشوف فيديو اخر لبراين تريسي ونرجع ايضا لهذا الاستوديو. People. What is it that successful people do habitually every single day that leads to them being in the top 20% of money earners in our society? Well, Aristotle said that 95% of everything you do is the result of habit. So the rule is form good habits and make them your masters rather than allowing bad habits to form. In fact, the other rule says this, is that good habits are hard to form but easy to live with. Bad habits are easy to form but hard to live with. Now, one of the turning points in my life and my studies of psychology was the discovery that all habits are learned and can be unlearned. Actually, you don't actually unlearn a habit. You simply replace a bad habit with a good habit that has more power and impact. And how do you develop a good habit? You develop a habit by repetition. Almost everything you do from the time you get up in the morning is habit. So start to think about yourself as what would be the best habits to have. Now, I have written a book called $1 Million Habits. It has 12 chapters, 12 critical areas of life. And in each chapter, there's 20 or 30 habits.
So let me give you some of the best. Number one, develop the habit of daily goal setting and goal orientation. What does this mean? It means when you go to sleep at night, think about your goals for the coming day. Make a list for each day of all the goals, the little goals you're going to accomplish that day. Keep a journal and write down your goals on a regular basis. When you're driving through the day, think about your goals. When you're talking to other people, think about your goals. You see, you do become what you think about most of the time. You do achieve what you think about most of the time. So all successful people and all wealthy people think about their goals most of the time. Second of all, be results-oriented. Now, results-oriented people are always thinking of the most important things that they can do right now to achieve their most important results. Successful people make a list of everything they have to do, and before they start working, they set priorities on the list. Here's a great way to become result-oriented. Actually, it's life-changing. Ask yourself, once you have your list for the day, if I could only do one thing on this list before I was called out of town for a month, what one activity would I want to be sure to get completed? And put a circle around that and start on that activity immediately, first thing, and then discipline yourself to work nonstop until you complete that one activity. This simple technique has taken people from rags to riches all over the world for at least 100 years. Pick your most important task and start on it immediately, and then discipline yourself to stay with it until it's complete. Another habit that you can establish is to become people-oriented. Recognize that everything that you achieve in life is going to be with the help or support or cooperation of other people. So always think, what is it that other people want and need from me? How can I help other people so they'll want to help me back? If you're in sales, top salespeople think about their customers all the time. They think about who their customers are and what their customers want and how they can help them the most and how they can help them even more today. In their relationships, successful people are very focused on the most important people in their worlds, both personal and in business. Another habit you can have is to stay health-oriented. Think about your health most of the time. Think about eating less food and better food. Think about daily exercise. Think about getting lots of rest. Remember, to be successful in our competitive world, you need a lot of energy. To have a lot of energy, you've got to eat good foods, get lots of rest, and exercise all the time. One of the most important habits is that of character and honesty, is always tell the truth no matter what the price. And the final characteristic, the final habit, is that of self-discipline. And I have written and spoken upon this for years and years and years, but self-discipline seems to be the foundation habit that makes everything else possible. And the best definition of self-discipline is that self-discipline is the ability to make yourself do what you should do, when you should do it, whether you feel like it or not. You see, anybody can do it if they feel like it. It's when you don't feel like it and you do it anyway that you eventually develop the self-discipline that makes everything else possible. Thank you for watching. What is the one habit that you should start to develop right now that will help? رائع الكلام. زي ما احنا اتكلمنا، ده تكنيك. ده بيتكلم على الكتاب اللي كان عامله 6 تكنيك لتغيير حياتك اليوميه. بدأ معاك من بدايه من الصبح، واتكلم ان ارسطو قال ان احنا النهارده عشان نغير ان اللي بنقوم بيه في حياتنا هو نتيجه عاداتنا. فانت مش هتشيل عاداتك السيئه، انت هتغيرها بعادات ايجابيه. فالشيء السلبي اللي انت بتعمله لازم يتغير لايجابي. انسان فور اكزامبل بيصحى الصبح بيبدا ان هو بيقعد ساعتين كل يوم على السرير عشان يقول لك عشان ابقى اخد في المورنينج وات. انت ضيعت ساعتين اوريدي وانت قاعد، لا انت نايم ولا انت صاحي. لو قررت انت تقوم من النوم يبقى تقوم من النوم. قال لك حط لسته بالحاجات اللي هتعملها. وقال حاجه مهمه قوي، احنا دايما بنعمل حاجه ان احنا بنحط الليسته والحاجه اللي احنا مش حابينها قوي نسيبها لاخر يوم ما نعملهاش. قال لك لا، ابدا باهم حاجه فيهم حتى لو كانت اصعب. مشوار مهم جدا، انت عايز تروح تقدم على حاجه، انت ساكن في القاهره الجديده والمشوار في دقي، فتقعد تاجله. الدنيا زحمه، الدنيا عمرها ما تبقى فاضيه. قرر انت تعمل الصعب الاول. هو بيقول حاجه مهمه جدا بتعارض مع وجهه نظر تانية من الاوثر، اعمل الحاجه اللي بتحبها. هو بيقول لك نايس انت تعمل الحاجه اللي بتحبها، بس نوع من الالتزام الشخصي وتغيير العادات السيئه لعادات ايجابيه. انت ممكن تعمل حاجات انت مش حاببها لوصول لاهداف احسن. هو ملك السيلف ديسيبلين، هو بيعتبر ان الالتزام الشخصي هو ده اللي عايز اتكلم عليه، الانضباط.
ده حقيقي، هو ملك الانضباط. بيقول لك كلمني عنه. هو بيتكلم ببساطه شديده جدا ان انت لو انت عندك الخطه وعندك الانضباط الشخصي، الانضباط الشخصي بكل تعريفه، الانضباط الشخصي في فكره الوقت، فكره طريقه الاكل، فكره طريقه الشغل اللي انت بتعمله، فكره الكوميونيكيشن مع الاخرين. براين تريسي من اقوى المحاضرين لرجال المبيعات في العالم هو زاك زيجلر، اكتر ناس حققوا مبيعات في العالم كسيل. باي ذا واي انا نسيت اقول حاجه مهمه جدا جدا على الشخص ده، ان هو خد توكيل واحده من اكبر العربيات الياباني، انا برضه مش قادر اذكر اسمها، وخدها ليه كندا، وبقى الوكيل بتاعها في كندا. ما كانش موجود اصلا عربيه في كندا، هو براند كبير جدا جدا جدا، وبقى الوكيل بتاعها في كندا، وحقق مجموعه كبيره جدا جدا من الارباح. طبعا غير مبيعات الكتب بتاعته، غير الاورجانيزيشن اللي عملها لتدريب المحافظين البشريين وللتنميه البشريه. فهو برضه شخص غير ان هو حافظ، هو عنده شركاته وعنده نجاحاته كبزنس مان، وواحد من بيعتبروه صانع المليونيرات. هو بيسمى كده، ان هو قادر ان هو يحول شخص من شخص بس مش كتاب اللي هو كيف تصبح مليونير في 3 دقائق، لا مش ده خالص. اللي دايما ده موضوع تاني. لا الفكره ان تكنيك، اراده هنا معناها ايه؟ اراده عندها قرار، لما تقرر حاجه مش اول خطوه هو قال حاجه برضو دايما بنتكلم فيها مهمه جدا، قال لك ان انت لازم تحط هدفك ان انت تكون في 20% من الناس اللي بتنجح في حياتهم. قال حاجه مهمه جدا جدا برضو، اتكلم على موضوع الصحه هو زي ما شفت يعني يمكن اقل من 5 دقائق بس فاليو، في قيمه. قال لك فكره الصحه لازم عشان الانسان ينجح في حياته يكون صحته كويسه ويكون بينام كويس عشان يقدر ان هو بيتكلم على الطاقه، واتكلم على الطاقه بالظبط والطاقه الايجابيه. اتكلم على حاجه بسيطه جدا. هو بيقول واحد من الامثله الظريفه جدا جدا اللي بيقولها، بيقول انت النهارده لو صحيت الصبح، وده يعني حاجه عندنا في مصر بتتم كتير قوي، تخيل ان انت لو صحيت الصبح وان انت قعدت تاكل حاجات كتيره جدا جدا جدا، يومك هيبقى عامل ازاي؟ قال لك اللي انت بترميه في جسمك وفي معدتك ده ببساطه شديده جدا بيديك نوع من الخمول. كل حاجه، خد فطار كويس جدا، خد فطار هيلثي، لقيمات او فطار ممكن يكون زي يعني، هو طبعا الهرم الغذائي انت لازم تاخد الفطار ده اقوى حاجه، بس النوع المدخلات اللي تاخده ازاي، على مره ولا اكتر من مره؟ على مره وعلى اكتر من مره بالظبط. التكنيكس بتاعته. لان انت النهارده لو انت ماشي بهذا المنطق في حياتك، هو بيقول نسبه نجاح هتكون قليله، ما تلومش غير نفسك. فكره النهارده الكوميتمنت، فكره الالتزام. هو بيقول ان انا لا اتذكر في حياتي ان انا رحت مكتبي ولا مره متاخر ايا كانت الظروف. هو ملك برضو فكره ان انا ماليش في الاعتذارات، انا ما بلاقيش اكسكيوزز، انا مش شخص ما بعرفش في كلمه اكسكيوز. هو وجهه نظره وانا مقتنع جدا بوجهه نظر دي، ان الاعتذار هو تبرير مش اكتر. بيقول ان اونلي ميجر فورس، حاجه خرافيه حصلت، لكن الردود التقليديه. الناس اللي بتنجح في حياتها، وبراين مش بس موتيفيشن سبيكر، براين موتيفيشن سبيكر وصاحب شركات ومحقق نجاحات، وحصل له او يعني تقديرات من دول كتيره جدا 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 عشان نحضر يعني سيشن لبراين تريسي. ممكن يدفع $3000. $3000. انا منضبط جدا في مواعيدي معاك، خلصت معاك قبلها ب 10 دقايق. بشكرك جدا، وكده انا بتعلم كده ايه، الله يخليك، الانضباط والديسبلين. بشكرك جدا، نورتني واعطت لنا طاقه، والكل مستمتع. اعتقد مشاهدين الزملاء خلف الكواليس، الكلام اللي انت بتقوله مهم جدا. الله يخليك، من اجل مجتمع علمي ناضج. بشكرك جدا. شكرا جزيلا محمد مصباح. بعد الفاصل مباشره تكنولوجيا الفضاء، من التكنولوجيا الخاصه والعلوم بالتحفيز الى الفضاء. ايه الجديد، ايه التفكير، التأملات والافادات لي ولكم.